من غير اي مقدمات كتير العرض كان جامد جدا، فتعالوا مع بعض على طول ويلكم تو مانداي نايت رو. Give me a hell yeah! Acknowledge me. افتتحنا العرض بدخول المين ايفنت جاي اوسو. دخلته بتبقى جامده جدا بصراحه، والجماهير بتبقى متفاعله فيها بشكل قوي وحماسي جدا يعني. وللتذكير بس، جاي اوسو الاسبوع اللي فات درو ماكنتاير هجم عليه وزعله جامد جدا يعني. وللعلم برضو كلمه ييت بتاعه جاي اوسو طلع عليها حقوق ملكيه من شركه ثانيه، والكلمه دي اتحظرت على ان جاي اوسو يقولها، بس الدبليو دبليو اي خلال الاسبوع اللي فات ده حلت المشكله وبقى ينفع يقولها تاني عادي خالص. المهم دخل جاي اوسو ومسك المايك وقال Welcome to Monday Night Raw. لا مش حلوه يا جاي. ويلكم تو مانداي نايت رو بتاعتك مش حلوه بصراحه، ده انا بقولها احسن منك يا راجل. لا ييت رجعت من تاني، وانا متحمس جدا لرجوعها، وانا متحمس جدا برضه لوجود سي ام بانك هنا في المبنى، وهو الليله هيقرر اذا كان هيمضي للرو ولا لا. ولكن لو انت حابب ان سي ام بانك يمضي هنا للرو فسمعوني كلكم كده مع بعض Yeet. بس الاسبوع اللي فات انا خسرت احد اصدقائي ماي دوج سامي زين. اتمنى انك تتعافى كويس وبسرعه. واللي حصل ده كان على ايد درو ماكنتاير، وبعد كده جه ورايا انا وسيس رولينز بعد الحدث الرئيسي الاسبوع اللي فات. درو انت ما بتحاولش انك تكون صادق، افعاله مختلفه وغريبه جدا. بالنسبه لي درو ماكنتاير ده بوشين، لكن الليله انا هواجهه وجها لوجه. انا ودرو ماكنتاير على وشك اننا نقف الليله قصاد بعض. وقام دخله المحارب الاسكتلندي درو ماكنتاير، فخامه وهيبه وكاريزما وجمال ودلال قسما بالله. ستايل درو ماكنتاير مع جسمه وشعره جامد بصراحه يعني. المهم دخل درو ماكنتاير وقال كفايه بقى التطبيل للحمار جاي اوسو. انت مش واخد بالك ان كفايه قوي ان انت موجود في غرفه الملابس والكواليس؟ مش شايف انه كفايه قوي كده على غرفه الملابس؟ ادم بيرس ارجوك اسمعني دلوقتي وثق فيا شويه، سيبه يمشي. نيك الدس امضي انت معاه العقد وخده عندك في سماك داون. احنا مش عاوزين سي ام بانك في الكواليس وفي غرفه الملابس عندنا. سي ام بانك هيدمر المكان ده من جوه ومن بره. انا اسف بس انتوا ما تعرفوش، انا اللي اعرفه معرفه شخصيه. انا من الناس القليله جدا اللي سافرت معاه حوالين العالم، وانا عارفه كويس وعارف قصته دي هتنتهي ازاي. جاي بص لي هنا وانا بكلمك. سيس رولينز كان يستحق اللي حصل له الاسبوع اللي فات لانه خلى الموضوع شخصي، لكن سامي زين ممكن فعلا يكون عندك وجهه نظر صح. سامي زين انا بتكلم معاك دلوقتي، انا عارف انك في البيت دلوقتي وعارف ان انا السبب في وجودك في البيت دلوقتي، بس انت اتكلمت وفتحت بقك كتير قوي وعديت بالنسبه لي كل الحدود لما اتكلمت عن عيلتي. وعشان اكون عادل معاك انا يا عم سبتك برجل واحده سليمه، يلا ويا عم انا اسف. ها شفت يا جاي الاعتذار الغريب ده؟ الاعتذار ده مش اللي هو احسن حاجه ولا هو الاعتذار المثالي، بس انت حتى مش قادر تعمل ده لما الموضوع بيبقى بيخص درو ماكنتاير. ها هتفضلوا مستمرين في صيحات الاستهجان كده ليا وكاني انا اللي غلطان؟ لا انا مش غلطان في حاجه. طب ماشي، انا عندي فكره ليكم، هعمل معاكم تجربه بسيطه كده. لو انتوا في شخص ما جه واذى حد من عيلتكم، ابوك او اخوك او بنتك او اختك او مراتك، اي حد في العيله، اي حد، هل هتبقى عاوز تنتقم منه ولا لا؟ لا وكمان الشخص ده ما حاولش انه يعتذر ابدا. خليك صادق بقى كده وقول الحقيقه، هتبقى عاوز تنتقم منه ولا لا؟ ارفع ايدك لو هتنتقم منه، ارفع ايدك. ماشي، بالنسبه للعدد القليل اللي رفع ايده فحقيقتكم حررتني من اللي انا فيه. انت ايدك مش مرفوعه ليه؟ انت اسمك ايه؟ اسمك اوستن؟ هات الكاميرا هنا على اوستن كده. عيله اوستن مش مهتم بيكم. اوستن شخص جبان. جاي انت فاكر لما تجيلنا هنا باعتذاراتك المزيفه وبكلمتك الغبيه دي وبحركاتك المتخلفه وبعد كده المفروض كلنا نغفر لك ونسامحك؟ هي درو اقف عندك، ما تعملش الحركه دي عشان شكلك كده ما بتعرفش ترقص اصلا. بقول لكم ايه، لو عاوزين تقضوا وقتكم في انكم تشوفوني وانا بلاحق العربيه الجيب دي فسمعوني كده كلكم مع بعض. وادي المايك اهو، استعنا على الشعب بالله، وقام هاجم عليه جاي اوسو ونزل ضرب فيه وطلعه بره الحلبه عشان بكده نبدا المباراه بينهم هما الاثنين. بس قبل ما نبدا المباراه دي، اول حاجه كده نطلع منها من البرومو ده ان درو ماكنتاير مش حابب وجود سي ام بانك في عرض الرو، وعمال يتحايل على نيك الدس انه ياخده عنده في سماك داون. فكده احجز لي يا ابني عداوه جديده لسي ام بانك الفتره الجايه مع درو ماكنتاير. يا انت حبايبك كتير جدا يا اساس، انا مش فاهم في ايه ده، مفيش اي حد قديم طايقه. انتوا عارفين انا مستني مين يتكلم عن سي ام بانك الفتره الجايه؟ ايوه بالظبط هو ده. يا رجاله ركزوا معايا بس هنا كده، لو في حد عنده اي حاجه مهمه يوم الجمعه يلغيها عشان الترايبال شيف اخيرا هينورنا، فدي حاجه من الحاجات النادره، فلو حد عنده حاجه مهمه يلغيها يعني. المهم
تاني حاجه درو ماكنتاير مستغرب ليه الجماهير عماله تطلع عليه صيحات الاستهجان وعمال يبرر كل حاجه هو عملها الاسبوع اللي فات. اول حاجه قال ان سامي زين جاب سيره عيلته بالكلام وان الموضوع ده بالنسبه له خط احمر، فكويس انه ساب لسامي زين رجل واحده. تاني حاجه بيقول ان جاي اوسو اذى عيلته بسبب طبعا ان البلاد لاين سرقوا فرحه عيلته في كلاش ذا كاسل وكل الكلام ده، وبالرغم من كده جاي اوسو راح يعتذر لراندي اورتن وما فكرش حتى يجي يعتذر لدرو ماكنتاير، فعشان كده هو هيفضل وراه. فاللي هو درو ماكنتاير تحسه بيقول للناس انا هيل بس هيل باخلاق، هيل بس عندي مبادئ. طبعا ما فيش حاجه اسمها كده يعني. المهم يعني ما علينا، الفقره بصراحه كانت حلوه جدا وفتحت لنا كلام حلو الفتره الجايه مع سي ام بانك وفخر العرب سامي زين. ودي للفقره دي 8 من 10. بعد كده بقى بنروح للمباراه اللي كانت بينهم. مباراه كانت حلوه جدا جدا بصراحه، يمكن من احلى المباريات اللي اتلعبت في العرض. بدات المباراه وكانت رايحه جايه بينهم، بس درو ماكنتاير كان اغلب الوقت هو اللي مسيطر جامد، درو ماكنتاير بصراحه. وجاي اوسو برضه عمل مباراه جامده يا جدعان، المباراه قسما بالله كانت جامده. بس درو ماكنتاير خلاص بقى هيل، يعني ممكن يكسب باي طريقه، يكسب بالغش، يكسب باي حاجه. ففي اخر المباراه درو ماكنتاير خلع البتاعه بتاعت الكورنر دي، قام الحكم راح يركبها، قام درو ماكنتاير راح جاي فاقع عين جاي اوسو، ودي حركه غالبا ممنوعه. وبعدها راح جاي رازع الكليمور لجاي اوسو ونهى الماتش على كده. الكليمور رقم 50 على جاي اوسو، غالبا من ساعه ما جاي جه عرض الرو وهو اكتر واحد بلع كليمور من درو ماكنتاير. المهم بعدها فاز درو ماكنتاير على جاي اوسو للمره الثالثه تقريبا، بس المره دي بالغش. هم معظم الهيل بيكسبوا بالطريقه دي، بيكسبوا بالغش باي حاجه يعني. ويعتبر كده خلاص درو ماكنتاير انتقم من جاي اوسو، وغالبا خلاص كده انتهت العداوه على كده غالبا يعني. ودي المباراه دي 8.5 من 10. بعد كده بقى بنروح للكواليس وبنلاقي الجادجمنت داي واقفين بيتكلموا. المهم فين بالور بدأ بالكلام وقال اسمعوا انتوا الاثنين، انا وريا غبنا اسبوع ولما نرجع نلاقي الدنيا بتقع بسببكم. كل حاجه كانت كويسه. اخلص يا جي دي، اسكت خالص. ارتروس كل اسبوع بيجي هنا ويقتحم المكان بتاعنا. ايه مش عارفين تقفلوا الباب؟ وكمان خسرتوا الاسبوع اللي فات انتوا الاثنين قدام كريب براذر، وانا عارفه ان الموضوع ده حساس شويه، بس للاسف دمدم هو كمان خسر لقب الNXT نورث امريكا. خساره دمدم للبطوله دي حاجه سيئه جدا فعلا. وكمان برضو الناس اللي بتختفي وبتغيب دي برضو حاجه مقرفه جدا. من الواضح ان الامور ما مشيتش احسن حاجه مع الجادجمنت داي الاسبوع اللي فات، لكن كريب براذر ما ينفعش انا وانت نستقل بيهم، لازم نتعامل معاهم باسلوب الجادجمنت داي ونهتم بالموضوع. لا ذكر، سهل انك تبقى قائد بالكلام، لكن صعب انك تكون قائد فعلا. انت بتقول ايه يا ريا؟ انا كنت مريضه فعلا. بعدين انا ما بتكلمش معاك، انا بتكلم معاهم. انا زهقت من عدم الاحترام ده، وجه الوقت دلوقتي عشان نفكر الناس باننا اللي بندير ماندي نايت رو، وانا مش هسمح لفريقي انه يقلل من احترامي. عشان كده الليله هوريكم انا هعمل ايه في نكسين. وبس كده يا معلم. سابتهم ومشيت، شدت مع ديميان بريست بالكلام والدنيا سخنت، والواد جيدي ماكدونا واقف ورا اللي هو منبهر جدا بريا ريبلي، لانه طبعا ما بيقدرش يقول بم لديميان بريست، فريا ريبلي بالنسبه له حاجه جامده جدا يعني. المهم خلاصه الفقره دي ان ديميان بريست عاوز يعمل عليهم قائد، بس ريا ريبلي متضايقه جدا من كده وبتقول له القياده مش بالكلام، القياده بالافعال، وانا هوريكم دلوقتي هعمل ايه. دخلت الحلبه دقيقتين بالظبط وكانت مخلصه على البت الغلبانه دي. فهو شكل كده هو ده الصراع اللي بيحصل في الجادجمنت داي الفتره دي يعني، غالبا اللي هو مين فيهم هيكون القائد في الجادجمنت داي. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان ريا ريبلي متضايقه ان ارتروس كل عرض رو ينط لهم هنا وهم مش عارفين يتعاملوا معاه، او حتى على الاقل يقفلوا الباب كويس او يحطوا قفل على الباب الاوضه يعني. بس كده هي دي خلاصه الفقره كلها يعني. بعد كده بقى بيطلع ادم بيرس على الحلبه ومعاه العقد وبيقدم البيست ان ذا وورلد سي ام بانك. دخل سي ام بانك وسط تفاعلات جامده جدا من الجماهير ومسك المايك وقال كلام كتير جدا ما كانش ليه اي لازمه عن المبنى يعني، فانا هبقى اعدي الحته بتاعت المبنى والذكريات بتاعته معاه. ومسك المايك وقال انا مزاجي ما كانش احسن حاجه النهارده، بس لما خرجت وشفت الناس الجميله دي الموضوع اختلف جدا. في الحقيقه انا عندي قرار مهم جدا لازم اخده النهارده، وكنت طول الاسبوع اللي فات ده عمال افكر فيه، والسبب اللي خلاني قلقان وبالي مشغول اني بحبكم جدا، بس المدينه دي وبالاخص المبنى ده بالتحديد كان ليا معاه ذكريات كتيره مش احسن حاجه خالص، ومش كتير منكم اللي هيعرف ده، ولكن في الواقع ده اول مبنى انا ظهرت فيه في حياتي في المصارعه. مش هزعجكم بالتفاصيل قوي لان انا دلوقتي مركز على المستقبل ومركز على الحاضر ومركز مع كل واحد فيكم هنا في المبنى. من 10 سنين كان المفروض عليا ان انا اخرج من مصيده الفيران اللي انا كنت عايش فيها، وساعتها اضطريت ان انا اخد قرار، سواء بقى كان القرار ده صح او غلط، بس انا اتخذت القرار الاصعب في حياتي، وانا مش ندمان على ده لان انا شخص ما ببصش لورايا ابدا، ولكن في حاجه جوايا كده بتخليني دايما اسال نفسي واقول لو في حد في اليوم ده كان اشترى تذكره عشان يدخل يشوف سي ام بانك وبعد كده ما لقاش سي ام بانك،
كان ايه شعوره ساعتها؟ في مره من المرات قابلت شابه اسمها اندي وقالت لي ان هي حست بالخيانه وهي صغيره لما كانت بتتابع اللي بيحصل بين الدبليو دبليو اي والدبليو سي دبليو وشافت رودي بيبر بيظهر على الدبليو سي دبليو. ساعتها هي حست بالخيانه لما رودي بيبر عمل كده، وللعلم انا كمان حسيت بنفس الشعور ده ساعتها. عشان كده انا فهمت شعور الناس اللي قطعت تذاكر من 10 سنين عشان تشوف سي ام بانك وفي الاخر ما لقيتهوش. فعشان كده لو انت بتشوفني من هنا او من البيت وحسيت ساعتها بخيبه امل بسبب انسحاب سي ام بانك من 10 سنين، فانا بقيت متفاهم ده جدا. عشان كده ليديز اند جنتلمان انا بعتذر لكم. I apologize. انا رحت لسماك داون ونيك الدس قدم لي عرض كويس جدا، ورحت للان اكس تي وقضيت وقت جميل جدا مع شون مايكلز اللي عرض عليا ان انا اكون معاه في الان اكس تي واصنع جيل جديد من المواهب في الان اكس تي. ولكن ادم بيرس عرض عليا صفقه احسن بكتير من الصفقتين دول. بس عشان اكون صادق معاكم انا خدت قراري لما عرفت ان العرض هنا في المدينه. انا هنا عشان ادفن بعض الاشباح واصحح بعض الاخطاء. مستقبلي بدا دلوقتي ليديز اند جنتلمان. بعد 10 سنين من انسحاب سي ام بانك، فسي ام بانك بيرجع ليكم من تاني. ولو كنت فرحان بده او زعلان من ده فالافضل انك تحب ده، لان انا دلوقتي هقول مبروك لادم بيرس. The newest Raw superstar is named CM Punk. And CM Punk is home. وبس كده يا معلم، سلم على ادم بيرس وخد العقد مضاء وبقى رسميا سي ام بانك موجود في عرض الرو. اعملوا نفسكم متفاجئين يا رجاله على اساس ان احنا ما كناش عارفين يعني. المهم خلاصه الكلام اللي قاله ده كله ان هو بيعتذر للناس عن انسحابه من 10 سنين لما مشي من الدبليو دبليو اي، وبيقول ان في بعض الناس ممكن تكون حست ان دي خيانه مني يعني وكده، زي ما رودي بيبر ده ساب الدبليو دبليو اي وراح الدبليو سي دبليو زمان يعني. المهم انتظروا بكره او بعد بكره فيديو عن موضوع انسحاب سي ام بانك بالتفصيل، وايه المشاكل اللي حصلت وليه ساب الاتحاد ومشي وعمل ايه بعد ما ساب الاتحاد ومشي. عامل لكم فيديو حلو ان شاء الله باذن الله يعني بكره او بعد بكره. المهم بعد ما سي ام بانك مضى العقد طلع بسرعه على الحبل الثالث عشان يحيي الجماهير. قامت دقت موسيقى سيس فريكين رولينز. Back to Monday night. جمدان ورب الكعبه رياكشن سي ام بانك في اللقطه دي اللي هو تعالى لي، ده احنا كنا مستنيين اللحظه دي من بدري وما كنتش متخيل ورب الكعبه انها تيجي بالسرعه دي. ده انا اتنفضت من مكاني ساعتها اللي هو ايه معقول ده يا دوبك لسه ماضي العقد حالا، لسه يا دوبك لسه ما عملش حاجه يعني. شكل الدنيا هتسخن بدري بدري وانا بحب كده. المهم دخل سيس فريك الرول يخرب بيت لبسك مقرف، لبس مقرف والله العظيم بتبوظ اللقطات الجامده بسبب اللبس المعفن ده. المهم هنعمل مش واخدين بالنا من اللبس المقرف ده. ودخل سيس فريك الرولينز ووقفوا هما الاثنين قصاد بعض بالمنظر الجامد جدا ده. مشهد يرجعك 10 سنين لورا. الاثنين بيكرهوا بعض بجد. انا بحب جدا جدا انهم يخلطوا السيناريو بالحقيقه. ساعتها انت بتشوف عظمه، بتشوف عداوه فيها حقد وكره بجد. 10 سنين من ساعه ما سي ام بانك مشي من الاتحاد، وكل واحد فيهم لما بيظهر في اي برنامج ويتسال عن التاني بيقعدوا يتكلموا عن بعض باسوأ الكلام. والكلام ده بجد من السيناريو لان الكلام ده اصلا بره مجال المصارعه اساسا يعني. عشان كده لما سي ام بانك رجع في سرفايفر سيريس كان هو ده ردة فعل سيس فريك الرولينز. خد لا مؤاخذة شباب خد الكرة خد لا مؤاخذة شباب لا مؤاخذة شباب لا مؤاخذة شباب بس انا قسما بالله ما شفت المشهد غير كده. المهم المشهد ده بصراحة كان عظيم جدا، والبرومو اللي حصل بعديه كان جامد جدا جدا. بدأ سيس فريك الرولينز بالكلام وقال ويلكم تو ماندي Night Rollins. اتمنى انك تعرف قد ايه انت محظوظ لانك واقف في الحلبة دي دلوقتي. بس معلش ممكن تقدم لي معروف صغير بس كده، حاجة واحدة بس كده من فضلك يعني. ما تتجراش وتقول ان المكان ده بيتك. انت سبت المكان ده من 10 سنين ومش كده وبس، لا ده انت كمان حاولت انك تهد المكان ده. قعدت 10 سنين بتشهر بيا وتجيب سيرتي وبتشهر وبتجيب سيرة كل شخص موجود هنا، وبعد كده عاوز ترجع لينا هنا وعاوز تسمي المكان ده بيتك. This is not your home. This is my home. المكان ده مش بيتك، المكان ده بيتي انا. كل اللي موجودين هنا في الكواليس كلهم اخواتي وحبايبي، وكل اللي موجودين وبيتفرجوا علينا هنا واللي بيتفرجوا علينا من البيت دول عيلتي. هو ده بيتنا وانا هعمل كل ما في وسعي لحمايته من امثالك. واسمحوا لي ان انا اوضح حاجه واحده كده، وعاوز الكل يفهمني كويس جدا، وانا هقول ده بكل وضوح وبكل ذره فيا. I hate you.
انا بكرهك. ولو انت عاوز تكون جزء من الدبليو دبليو اي مره تانية، فانا عاوزك تكون موجود في ماندي نايت رو، لان الحقيقه هتظهر يا صديقي، الحقيقه هتظهر. انا عارفك كويس، وزي ما انت عارف وزي ما الكل عارف، دي فرصتك الأخيرة. فعشان كده هيحصل حاجة من الاتنين، يا إما هتكشف عن وشك الحقيقي وتبقى بكده دمرت نفسك زي ما بتعمل كل مرة، وهكون أنا ساعتها أول واحد يقفل الباب على تاريخك، أو إنك اتغيرت فعلا بمعجزة ما. ولو لسه عندك شوية بنزين في التانك بتاعك، فربما في يوم من الأيام هتكون محظوظ وتقف قدامي على الحلبة في مباراة على الورلد هيفي ويت شامبيونشيب، وساعتها انا هفضحك وهوريك المستوى عامل ازاي، وهوريك معنى انك تكون To be the best in the world. the best in the world. خلاص خلصت؟ هو ده الكلام اللي خلاك تيجي تقف تتكلم معايا بالطريقه الغير محترمه دي؟ انا عمري ما طلبت ان يتم تسليم اي حاجه ليا، كنت دايما باخد اللي انا عاوزه بالعند وبالطرق الصعبه، وانا جيت هنا عشان اعمل كده. ادم بيرس انت فين؟ تعالى نخلي الامور رسميه. سي ام بانك هيدخل مباراه الرويال رامبل، ولما يفوز سي ام بانك بالرويال رامبل ربما هيكون سيس فريكن رولينز هو اللي انا هختاره. وبس كده يا معلم، رمى المايك ومشي. برومو جامد جدا جدا بصراحه، وكان واضح جدا جدا برضه، مش محتاج شرح خالص. في الاخر سي ام بانك معنى كلامه انه بيقول له انا ما باخدش الحاجه بالطريقه السهله، زي مثلا ما جي اوسو وسامي زين خدوا فرصه على اللقب بطريقه سهله عادي خالص. لا، هو بيقول انا دايما باخد الحاجه بالعند وبالطرق الصعبه، عشان كده انا هشارك في مباراه الرويال رامبل. وشكل كده والله اعلم كل حاجه هتحصل زي ما احنا متوقعين لها بالظبط. يعني سي ام بانك هيدخل الرويال رامبل وهيفوز بيها، وهيروح يقابل سيس فريكن رولينز في الحدث الرئيسي لريسل مانيا. لحد دلوقتي ده اللي باين. يعني بصراحه العداوه بتطبخ على نار هاديه ورايقه جدا جدا بجد. البروموهات كلها حلوه بسبب البيست ان ذا وورلد سي ام بانك، واديله 10 من 10 ما فيهاش كلام. بعد كده بقى سي ام بانك ماشي في الكواليس، قام لقى الجادجمنت دي واقفين، فراح جاي مسلم عليهم وبيقول لهم ازيكم يا رجاله، امال فين يا ريبلي؟ قام ديميان بريست قال له ده انت عسل جدا، اهلا بيك في العرض بتاعنا يا بانك. اللي هو تحس ان سي ام بانك ساعتها عاوز يشتم، اللي هو في ايه يا اولاد الذين انتوا؟ انا كل ما اقابل حد يقول لي ده عرضي، جوه يقول لي ويلكم تو ماندي نايت رولينز، وانتوا هنا جايين تقولوا لي ده عرضي. الله يرحم ايام زمان. المهم ديميان بريست قال له اتمنى ان انت الشخص اللي ينهي القصه، لان ساعتها انا هكون مستنيك بالشنطه. وبس كده سابه ومشي. بس بصوا هنا كده سي ام بانك بيبص ازاي على دومينيك. انتوا عارفين اخر مره سي ام بانك شاف فيها دومينيك كان امتى؟ كان في المشهد ده، وكان غالبا على ما اتذكر يعني كان بيقول له ان ايدي جاريرو هو ابوك الحقيقي. وانا متاكد ان هم هيستغلوا الحته دي ويعملوا سيناريو بين سي ام بانك ودومدوم فيما بعد. بس نظره سي ام بانك دي اللي هو انا كبرت قوي كده يا رجاله ولا ايه يا جدعان؟ هو الوقت بقى بيعدي بسرعه ولا انا المشاهد دي لسه فاكرها اكنها لسه قريبه يعني مش من بعيد. المهم طبعا الكلمتين اللي قالهم ديميان بريست دول ممكن يحصلوا جدا على فكره. ممكن لو سي ام بانك فاز على سيس فريكن رولينز ممكن يدخل ديميان بريست ساعتها ويصرف الشنطه، بس الله اعلم بقى ساعتها هل هينجح في صرفها ولا لا، هنشوف. بعد كده بقى بيطلع الجادجمنت دي على الحلبه، اكتر فريق بياخد على عينه في الدبليو دبليو اي. المهم بعد ما قالوا للجماهير كلكم لازم تقفوا عشان الجادجمنت دي دخلوا كل الكلام الجميل اللي هم بيقولوه ده، دخل قاطعهم ارتروس وقال ايه يا جماعه انتوا فين؟ انا رحت للاوضه عشان اعمل لكم فيها شويه ديكورات كده، بس لقيت فيه قفل على الباب. بعدين انتوا ازاي هتحتفلوا بالعيد من غيري؟ ارتروس دي مش حفله عيد عشان تحضرها، وحتى لو دي حفله فانت برضو مش هتحضرها معانا. جيدي اهدى خد الموضوع ببساطه. ارتروس تعالى للحلبه، انا عاوز اتكلم معاك شويه. انا عندي افكار كتير عاوز اشاركها معاكم، اقدر اقول لكم ايه هي؟ تمام ماشي. اول حاجه احنا لازم نطرد جي دي ماكدونا من الفريق. تطرد مين يا ابني؟ فين البقسماطه؟ الله العظيم جي دي انت محدش بيحبك هنا. تاني حاجه انت يا ديميان لازم تبطل تقول انك القائد. بص انا عارف ان انت قائد كويس جدا على فكره، بس الكلام ده بيضايق المامي ريا ريبلي، ولما المامي بتتضايق انت بترتبك شويه. تروس انت راجل كوميدي ومضحك جدا. انا مش فاهم ليه الناس كلها مش زيك. غرفه الملابس كلها معجبه بيك وبتحبك، وانا متاكد اصلا ان كل شخص في المبنى هنا بيحبك ومعجب بيك يا تروس. كل الناس بتحب ارتروس الا انا.
اي غدار يا ابن الغداره، وارزع الكروس لاين الجامد. والله العظيم ما توقعتها يا جدع بجد. لا حلوه جامده عجبتني. وقاموا هجموا عليه كلهم ونزلوا ضرب فيه، قام دخلهم فريق كريب برازر. تيران داخله بتجري بالراحه على الارض، مش بتاعتنا بالراحه. المهم دخلوا واتلموا عليهم كلهم ونزلوا ضرب فيهم. لا فعلا الجادجمنت دي هم الفريق الاكثر سيطره. يا ساتر يا رب يا ابن اللعيبه، يا ابن اللعيبه، عملتها ازاي دي؟ ده انت لازم تروح الاهلي. كريب برازر جامد جدا بصراحه. هو فريق جديد بس شكله فريق تقيل قوي قوي بجد يعني. ادائهم جامد قوي، وخصوصا الواد ده كل مره بيبهرني ورب الكعبه بادائه. وللعلم هم عندهم مباراه الاسبوع الجاي ضد الجادجمنت دي على القاب التاج تيم، وممكن يعملوها على فكره جدا وياخدوا منهم الالقاب. ليه لا؟ عشان كده هم دخلوا النهارده يلحقوا ارتروس، فده من ضمن تسخين العداوه بينهم يعني. بس بجد فقره كانت جامده جدا وغير متوقعه بصراحه، وديها 9 من 10. بعد كده بقى بالله سيم بانك ماشي في الكواليس. انا مش فاهم انت بتمشي في الكواليس كتير الفتره دي ليه، مش عارف. المهم لقى درو ماكنتاير واقف مع ادم بيرس. قام درو ماكنتاير قال له من غير ما تقول اي كلمه، انا مش مهتم بيك ولا مهتم بقصتك ولا مهتم بقصه كودي رودز. انا كل اللي انا مهتم بيه هو ان انا انهي قصتي وبس. وسابهم ومشي. قام ادم بيرس راح جاي قايل لسيم بانك ان درو ماكنتاير خد فرصه على لقب بطوله العالم قدام سيس فريكن رولينز في اول عرض رو في السنه الجديده في 2024. وبعد كده بانك جاي يبص وراه لقى كوفي كينجستون في وشه، ففرح جدا بان شافه، لان طبعا كوفي كينجستون من صحاب سيم بانك وفاز معاه ببطوله التاج تيم قبل كده زمان. المهم درو ماكنتاير خد فرصه على لقب العالم تاني، وهنا بقى ممكن يرجع سامي زين ويخسر درو ماكنتاير الماتش ده بنسبه كبيره جدا جدا. ده اللي ممكن يحصل. بس انا بصراحه متضايق ان درو ماكنتاير هيخسر للمره الثانيه مباراه على بطوله العالم. متضايق جدا جدا بصراحه من الحكايه دي. انا واحد من الناس اللي بتمنى ان درو ماكنتاير يفوز باللقب ده، بس الظاهر كده انها مش هتحصل دلوقتي خالص. بعد كده بقى بنروح لمباراه تاج تيم سداسيه. الامبريوم هم الثلاثه ضد جوني جارجانو وتشامبا، وكان ناقص لهم واحد كمان، قام دخل لهم زامز. يا فاكرين التوقع ده كنت قايل لكم عليه من شهر تقريبا، يا اهو حصل سبحان الله. المهم بدات المباراه وكانت مباراه جامده جدا بصراحه بينهم هم السته، وفي الاخر خلصها زامز وهم اللي فازوا على الامبريوم. وبصراحه المباراه كانت جامده وحماسيه جدا جدا، وتاخد 9 من 10 مرتاح. بعد المباراه بقى في الكواليس زاميز راح لجونتر وقال له انا عاوز مباراه على اللقب. قام جونتر قال له موافق، بس لو خسرتك ما تجيش تطلب مباراه تاني. تفتكروا بقى واحنا داخلين على موسم ريسل مانيا، تفتكروا ممكن زاميز يعملها ويفوز على جونتر عشان جونتر يواجه بروك ليزنر في ريسل مانيا، الماتش اللي الاخبار كلها بتتكلم عنه؟ تفتكروا ده ممكن يحصل؟ انا عن نفسي ما استبعدش ان ده ممكن يحصل، ويا ريت انه يحصل عشان زهقنا والله العظيم من جونتر مع اللقب، وزاميز بيقدم عظمه بقاله فتره، ففعلا يستحق انه ياخد اللقب من جونتر. وقبل ما نكمل احب اشكر اخويا طلال من فلسطين، وبقول لك والله انت في القلب وفلسطين في القلب وكلكم على راسنا قسما بالله. وشكرا جدا ليك يا حبيبي والله على كلامك الحلو. وحاضر ان شاء الله هحاول اقلل من الموسيقى، هي اصلا صوتها واطي جدا يعني، هي بس بتدي روح كده للفيديو يعني في الباك جراوند، بس حاضر ان شاء الله. وشكرا جدا ليك يا حبيبي والله على الكلمتين الحلوين المحفزين جدا دول. بعد كده بقى بنروح للحدث الرئيسي معانا، ناكامورا ضد الامريكان نايت مير كودي رودز. ده احنا شكلنا هنضحك معاكم النهارده. المهم بدات المباراه وكانت حلوه الى حد ما، ولكن في نهايه المباراه كودي رودز جاي يفنش ويخلص، قام ناكامورا راح جاي مديله في وشه عصير فراوله تاني. يلا ها، قام الحكم ساعتها نهى المباراه بالدي كيو، يعني يعتبر ما فيش حد ايه يا كودي في انت بتدور على حاجه؟ ايه ده انت اتعميت ولا ايه؟ يا ساتر يا رب، يا ساتر يا رب، ما فيش رحمه. اكيد عصير الفراوله ما كانش فيه سكر. يا جدعان بطلوا افوره بقى، حتى مش عارفين تموتونا من الضحك يا جدعان، حرام عليكم بقى، حتى الضحك صعبتوه علينا. الواحد كان مستبشر خير انه يضحك في الفقره دي، العرض كله جد مفيش ولا فقره فيه ضحك. ماشي. المهم ناكامورا نزل تكمله عليه لحد لما حصل المشهد الغبي ده، وهو ان كريب برازر دخلوا لحقوا كودي رودز، اللي هو ايوه يعني مش فاهم عايزين ايه بقى. انا عايز افهم يعني انتوا ايه علاقتكم بكودي رودز في الليله دي كلها؟ ما انا عايز افهم يعني، لو تفهموني هرتاح والله العظيم. يعني احنا كده هنعبس، ده كده اسمه عبث. هي اصلا العداوه دي كلها عباره عن عبث في عبث وعصير فراوله بس، فاللي هو مش ناقص عبث. هي انتوا ايه اللي دخلكم؟ ايه علاقتكم بكودي رودز؟ ولا حد فاهم اي حاجه بجد والله. الناس كلها على السوشيال ميديا مستغربين من المشهد ده، لو ايه العلاقه؟ ما تفهم انت ليه يا كودي مصعب علينا كل حاجه كده؟ ليه فقراتك كلها صعبه علينا؟ ليه يا عم؟ ارحمنا بقى وخليك انسان طبيعي. حتى فقراتك صعبتها علينا وما بقيناش فاهمينها والله العظيم. يعني لو في ايه
عموما هو ده اللي حصل ومحدش فاهم هو حصل ليه يعني، وانتهت الفقره العبثيه دي على كده. وزي ما قلت لكم هيفضل هو وناكامورا يدبوا في بعض لحد الرويال رامبل، بس كده. هي عداوه عبثيه والله العظيم. انا شفت واحد كتب لي كومنت الاسبوع اللي فات بيقول لي ان العداوه دي جامده. انا عاوز اقول لك ان انا لو شفتك تاني في الكومنتات بص مش عارف اعمل ايه، انا مش عارف، بس انا هعمل حاجه. المهم نقدر الفقره دي كلها 6 من 10، ويا ريت يا ريت بعد اذنك يعني تبقى تحط سكر بعد كده في عصير الفراوله عشان ما نشوفش المناظر اللي احنا شفناها دي تاني بعد اذنك يعني. عرض النهارده يا رجاله كان جامد جدا بصراحه، والعروض كلها اتحسنت بشكل قوي وملحوظ جدا جدا، وبقى فيها قصص كتير وحاجات جامده، وقليل قوي لما تلاقي فقره حشو كده ولا كده. لا بجد عرض النهارده كان جامد، وعرض الاسبوع اللي فات كان جامد، وعرض الاسبوع اللي قبليه كان جامد برضه، وسماك داون برضه نفس الكلام. بجد انا مبسوط جدا ان العروض اتحسنت قوي بالمنظر ده، ودي للعرض ده 9.5 من 10. واجمد حد في العرض النهارده كان البيست ان ذا وورلد سي ام بانك. وبس كده يا معلم، هو ده كل اللي حصل في ماندي نايت رو. قول لي بقى في الكومنتات تفتكر مين اللي ممكن يفوز الاسبوع الجاي، الجادجمنت داي ولا كرييب براذر؟ مستني بقى اعرف رايكم في الكومنتات، وما تنساش تحط لايك وتشترك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبس كده يا معلم، خلص الكلام.